النهارده هنتكلم عن الدايناميك كومبريسورز. احنا اتكلمنا عن الكومبريسورز كتايبس وعرفنا ان هي 3 انواع. ممكن يكون دايناميك كومبريسور او ضاغط ديناميكي. النوع التاني ان هو يكون بوزيتيف ديسبيسمنت يعني ضاغط ازاحه موجبه. والنوع التالت ان هو يكون ثيرمال كومبريسور او ايجكتور اللي هو الضاغط الحراري. تمام كده؟ طيب ايه بقى اللي بيميز الدايناميك كومبريسور عن النوعين التانيين؟ احنا عندنا الدايناميك كومبريسور هو اي كومبريسور بيكونفرت او بيحول الطاقة بتاعة الحركة اللي عندنا او السرعة بتاعة الغاز، يبقى هو بيحول الفيلوسيتي او الكاينيتيك انرجي بتاعة الغاز اللي موجود عندي into pressure. يبقى ازاي بزود الضغط بتاع الغاز؟ مش انا اصلا الكمبريسور عندي فكرته ان انا بدخل ببريشر لو واطلع ببريشر هاي. طيب الفرق في الضغط، الزيادة في الضغط دي، الزيادة في الضغط جت منين؟ جت من انت كان عندك سرعة عالية للغاز انت اللي عاملها جوه الدايناميك كومبريسور وانت حولتها بعد كده لضغط. وقلنا ان السرعة بتتحول لضغط ازاي؟ عن طريق ان احنا بنلعب في الاريا. احنا لو عندنا اريا او مساحة صغيرة معناها ان احنا عندنا سرعة عالية. تمام كده؟ طيب فانا لما بتنقل من سرعة من اريا صغيرة او مساحة صغيرة وبعدين اجي واخدة الغاز ده ومودياه لاريا كبيرة، مساحة كبيرة، فانا بعمل كده ايه؟ اذا الفيلوسيتي عندي او الكاينيتيك انرجي طاقة الحركة هتقل بيزد على قانون بقاء الطاقة. يعني احنا هنا بنتكلم عن كاينيتيك انرجي. الكاينيتيك انرجي دي هتقل وبناء على قانون بقاء الطاقة الطاقة دي هتروح تتحول لصورة اخرى، هي لن تفنى، هي تتحول لصورة اخرى. الصورة اخرى هي الايه؟ هي البريشر. تمام كده؟ فاحنا البريشر عندنا هيزيد، فهيبقى عندك الغاز وهو طالع في الديسشارج ضغطه اعلى من ما هو ايه؟ من ما هو داخل. الدايناميك كومبريسورز بقى جواها نوعين، في نوعين مشهورين جواها، اشهرهم اللي هو السنترفيوج، وده بتسمي على اسم قوة طرد مركزية، ان قوة بتحاول تبعدك عن المركز فبالتالي بتزود سرعتك. او النوع التاني اللي هو الاكسيال، او انك تمشي في خط ايه؟ في خط مستقيم. فالنهاردة هنتكلم عن اول نوع اللي هو السنترفيوجل. اول نوع معانا اللي هو السنترفيوجل كومبريسور، ده عبارة عن ان انت بيكون عندك كومبريسور، ده الرمز بتاعه، داخل الغاز بتاعك عند السكشن وداخل بسرعته العادية. تمام كده؟ وبيحصل له جوه الكمبريسور ده، الكمبريسور بتاعنا بيحصل له اكسلريشن. كلمة اكسلريشن هي اكسلريشن بالعربي يعني تعجيل، انك تزود في العجلة بتاعته. طيب لما بزود في العجلة معناها ان انت بتزود في السرعة. معنى انك بتزود في السرعة معناه انك بتزود في الكاينيتيك انرجي. طب الموضوع ده بيتم ازاي؟ باي امبيلر، الحاجة اللي بتبقى موجودة جوه الكمبريسور وبتزود السرعة عندنا هي الامبيلر، عبارة عن عمود وعليه مراوح. المراوح دي بتدور بسرعة والريش بتاعتها مسؤولة عنها تزود السرعة بتاعة الغاز. بعد كده السرعة دي هتتحول نتيجة ان احنا هنوسع في المساحة، هتتحول لضغط عالي عن الديسشارج، فيطلع الغاز عندنا بضغط ايه؟ بضغط اعلى، بضغط اعلى. تمام كده؟ فاحنا جوه الكمبريسور نفسه، يعني ايه الكمبريسور من جوه؟ احنا هنشوف دلوقتي فيديو للكمبريسور او صورة للكمبريسور، بس احنا جوه الكمبريسور اللي بيحصل انت عندك الامبيلر بيديسشارج الغاز بتاعك زي ما هنشوف كمان شوية. او خلينا نشوف الاول، احنا عندنا الغاز جاي من هنا باللون الازرق ده هو السكشن بتاعنا، والغاز جاي بالضغط بتاع السكشن، الضغط بتاعه قليل. تمام كده؟ وبعدين دخل لا هنا الجزء اللي بيلف ده اللي انا رايحه اشاور عليه حالا، ده اللي هو بيلف هنا اللون دلوقتي اصفر. ثواني، ايوه الجزء ده اللي بيلف اللي هي المروحه اللي بتلف دي، هو ده الامبيلر بتاعنا. يبقى الجزء ده هو الايه؟ هو الامبيلر بتاع الكمبريسور. امبيلر هي المراوح، عبارة عن شوية مراوح اهي ليها ريش. تمام كده؟ دي هي المسؤولة عن انها تزود الكاينيتيك انرجي بتاعة الغاز، فالغاز هتزيد السرعة بتاعته.
المهم بقى اللي هيحصل دلوقتي هيتحرك هنا. اول حاجة هيبتدي يتحرك هنا، تمام كده. الاول جزء هيدخل فيه اللي هيوجهه للإمبيلر اسمه ديفيوزر. يبقى الحتة رقم 1 دي، رقم 1 اسمها ديفيوزر. ايه المميز في الديفيوزر؟ المميز في الديفيوزر ان الاريا بتاعته او المساحة بتاعته لو. ده معناها ايه؟ معناها ان الفيلوسيتي هتكون في ايه؟ الفيلوسيتي هتكون في هاي، تمام كده. يبقى ده الديفيوزر. بعد الديفيوزر الغاز هيتحرك كده. نركز بقى، هو دخل عندنا من السكشن كده، وبعدين سرعته زادت هنا في منطقة الامبيلر، وقام اتحرك لواحد. واحد دي بتودي على النقطة رقم 2، يعني هما مقفولين على بعض. فبعد كده هيروح رقم 2. رقم 2 ده اكيد حتة الاريا بتاعتها هتبقى اكبر، عشان احنا عايزين دلوقتي نحول الكاينيتيك انرجي لايه؟ لضغط. فهيروح للجزء اللي بعد كده اللي هو اسمه فلوت، وده كان موجود برضو في البمبات، بس احنا هنفترض ان مفيش حد شاف كورس البمبات. الفلوت ده الاريا بتاعته بتكون كبيرة، الاريا بتاعته بتكون هاي، فبالتالي الكاينيتيك انرجي بتقل فيه وبتتحول لايه؟ بتتحول لضغط، تمام كده. طيب فاحنا عندنا هنتنقل من نقطة 1 للنقطة رقم 2. نشوف بقى الموضوع ده بيتم ازاي. احنا دخل عندنا في السكشن، وبعدين بعد كده راح على الامبيلر، فالسرعة بتاعته زادت. بعد كده بدأ يملى الديفيوزر اللي قريته قليلة، وبعدين قام رايح للنقطة رقم 2 اللي هي الايه؟ الفلوت بتاعنا، وبعدين طلع على الديسشارج على طول، تمام كده. طيب ده بالنسبة للسنترفيوجال كومبريسور. فنرجع تاني اللي احنا كنا بنقوله، ان احنا بنقول ان احنا عند الكمبريسور احنا كده خلاص جينا من النقطة بتاعة السكشن، الغاز بتاعنا جايب الخواص بتاعته ايا كان ضغطه ايا كان حرارته، وبعدين دخل على الكمبريسور. الكمبريسور مهم عندي 3 حاجات. ان هو اول حاجة هيدخل على الامبيلر، والامبيلر ده هو اللي مسؤول عن زيادة increasing الفيلوسيتي او الكاينيتيك انرجي اوف الجاز. ده اول نقطة. تاني نقطة هيروح عليها ده رقم 1. رقم 2 اللي هيروح عليه هيروح على حاجة اسمها الديفيوزر، زي ما شفنا من شوية. الديفيوزر اللي هو نقطة رقم 1. فكرة الديفيوزر ان الاريا بتاعته ايه؟ قليلة. الاريا قليلة معناها ايه؟ معناها ان هو برضو هيزود الفيلوسيتي بتاعة الغاز، تمام كده. طيب النقطة رقم 3 اللي هيروحها اللي هي الفلوت. طيب بعد كده لما يروح هنا هيلاقي ان الاريا زادت، صح كده. فاذا اللي هيحصل للفيلوسيتي او كاينيتيك انرجي، الفيلوسيتي او الكاينيتيك انرجي السرعة او طاقة الحركة هتقل، وهتتحول الى عندي الى ضغط ايه؟ discharge. هو الضغط اللي انا عايزه الغاز ان هو يخرج بيه، تمام. طيب احنا عايزين بقى نتكلم في حتة. الكلام ده يبدو منطقي، بس هل هو منطقي بقى ولا لا؟ عايزين نتكلم في حتة زيادة الاريا هنا، لان احنا عارفين ان الاريا لما بتزيد زي ما احنا قايلين هنا، احنا قلنا ان هو بيروح على الفلوت اللي الاريا فيه زيادة. معنى ان الاريا زيادة ان الحجم هيبقى زيادة، صح كده. واحنا قلنا ان العلاقة ما بين الحجم وضغط الغاز ايه؟ علاقة عكسية، يعني كل ما الضغط زاد فالحجم هيقل، صح كده. او اللي بيحصل هنا بقى ان انت عندك الحجم بيزيد، الحجم اللي هو الغاز داخل فيه حجم كبير، فبالتالي انا متوقع ان الضغط هيقل، تمام كده. طب ازاي انا بقول ان الضغط هيقل وانا دلوقتي بطلع ضغط ديسشارج؟ يعني انا في الاخر بطلع ضغط عالي. طيب نقول الموضوع ده تاني. احنا عندنا الفلوت الاريا بتاعته كبيرة، معناها ان الحجم بتاعه كبير، واحنا عارفين ان الغاز العلاقة ما بين الحجم وما بين الضغط علاقة عكسية. يعني انا لو الحجم عندي زايد وكبير زي في حالة الفلوت كده، انا متوقع ان الضغط يبقى قليل، يعني الضغط اللي هيطلع في الديسشارج هيبقى قليل. بس دي حاجة بناخد بالنا منها واحنا بنعمل الديزاين بتاع الكمبريسور. احنا بنكون عاملين حسابنا ان في جزء هيحصل فيه اكسبانشن، اللي هو الجزء ده، الجزء رقم 2. الجزء رقم 2 ده الحجم بتاعه فعلا اكبر من الديفيوزر، فانا عامل في حسابي ان في جزء من الضغط صغير هيقل.
بس مش دي الفكرة. انت عامل حسابك برضو في التصميم انك هتحول كمية من طاقة الحركة كبيرة جدا جاية من الديفيوزر، هتحولها لضغط برضو في النقطة رقم 2. فدي جزء بيكون معمول حسابنا فيه واحنا بنصمم اصلا الايه الكمبريسور بتاعنا. تمام. طيب نيجي بعد كده نشوف الصورة دي 2D. الصورة دي بتعبر لنا عن ايه؟ بتعبر لنا برضو عن سنترفيوجال كومبريسور او ضاغط طرد مركزي. تمام. اول حاجة عندنا الامبيلر، والامبيلر زي ما احنا شايفين ليه ريش شكلها مختلف شوية. الريش بتاعته، الريش اللي هي الجزء ده، دي هنتكلم عنها لوحدها لان الامبيلرز ليه تايبز مختلفة او ليه انواع مختلفة. تمام كده. طيب احنا عندنا الانلت جاي من فوق، فالغاز هيدخل كده وبعدين هيتصادم بالامبيلر اللي بيدور بسرعة عالية وبيسبب قوة طرد مركزية للغاز، فهيبتدي يطرده. الغاز هيطرد يروح فين؟ هيطرد في اول حاجة هيروح على الديفيوزر. فاحنا عندنا الغاز هيبقى ماشي ازاي؟ ماشي زي ما انا بحرك السهم دلوقتي، الانلت وبعدين ماشي بيلف كده يلف كده وبعدين هيروح على الديفيوزر. يبقى نرسم جاي من الانلت وبعدين دخل على الريش لف كده وهو بيلف هيجي طالع على الديفيوزر، يعني هيدخل الديفيوزر كده وبعدين ادي الديفيوزر بتاعنا هيسلم على الفلوت، والفلوت هيفضل ماشي الغاز ماشي فيه لحد ما يلف من ورا كده وبعدين يعدي من هنا يجي طالع على الديسشارج. يبقى ده الفلو بتاع الغاز عندنا. اول حاجة دخل على الامبيلر، تاني حاجة دخل على الديفيوزر، رقم 3 على الفلوت، رقم 4 حصل له الديسشارج. يبقى هنا النقطة بتاعت الاوتلت بايب ده اللي هو ده الديسشارج بتاعنا. تمام كده. طيب الامبيلر زي ما هنشوف في الفيديو الجاي هيكون ليه انواع وكل نوع بيفرق في السرعة وهيحرك الغاز ازاي. تمام كده. الديفيوزر دي هي الاريا الصغيرة اللي عندنا، دي الاريا القليلة، واحنا عندنا الفلوت هنا هي اريا اكبر من الديفيوزر بس مش اكبر منه قوي عشان احنا قلنا اريا كبيرة يعني حجم كبير يعني ضغط قليل، واحنا مش عايزين ده يحصل. احنا عايزين بس نعمل شوك كده نكسر بيها الايه الكاينيتيك انرجي عندنا عشان نحولها لايه عشان نحولها لضغط. المرة الجاية هنتكلم عن نوعين مشهورين من السنترفيوجال كومبريسور وهما السنجل ستيج والمالتي ستيج. شكرا.